السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نواصل في الحلقة الثالثة من موضوع عرش الرحمن. توضيح بسيط قبل أن نخوض فيما سنأتي عليه، وأن ذرات الهيدروجين عندما تكون منفصلة عن ذرات الأكسجين تحمل إلكترون واحد، أما إذا كانت ملتحمة مع ذرة الأكسجين فتكون بذرتان، فتكون عفوا بإلكترونين. لهذا فأنا أشير إلى عملية استخراج الطاقة الهيدروجينية. في الحقيقة هي عملية لتفكيك ذرات الماء، الهيدروجين على حدة والأكسجين على حدة. فعندما ينفصل الهيدروجين على الأكسجين يخسر إلكترون. تصوروا أن كما من الماء فيه ذرات تتنافر، تنحل، فتولد طاقة كهربائية، وذلك هو أساس الطاقة الهيدروجينية. الله سبحانه وتعالى في كتابه يقول: والبحر المسجور. وعلماؤنا الكرام يقولون أن البحر ينصهر ويحرق، أي يشتعل نارا. ليس هذا المفهوم بالتدقيق، ولكن البحر المسجور الذي يتحدث فيه الله سبحانه وتعالى هو عملية الانصهار والتفكك. لهذا يتغير شكل الهيدروجين منعزلا عن الأكسجين ليحمل إلكترون واحد، ولا تتغير القيمة الذرية فيه. إذن عند الانفصال يصبح الهيدروجين حاملا لإلكترون واحد وبروتون واحد، لكن الأكسجين يبقى محافظا على 8 إلكترونات، تبقى كما هي، وهي 8 المذكورة في حمل العرش ثابتين. من هنا سنجمع الأرقام وجدنا أن في حالة الانفصال تبقى ذرة الهيدروجين حاملة لإلكترون، يكون ذرتان في الحقيقة، أي إلكترونين زد عليهم 8 إلكترونات يصبح مجموعهم 10. وفي هذه الحالة تتوازى القيمة الذرية مع مجموع الإلكترونات. لهذا سنعود بكم إلى حدث عظيم، حدث آية معجزة من المعجزات التي آتاها الله لموسى عليه السلام، عندما قال: اضرب بعصاك البحر فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم.
ما هي حقيقة انفصال البحر؟ تلك الحقيقة ليست في العصا شكلا، ولكنها في العصا فيزيائيا، إذ أن تلك الضربة سببت انفصالا على مستوى خط مستقيم، جعل من ذرات الماء تنفصل على بعضها البعض. وفي حالة الانفصال يتفكك ولا يلتقي الماء ببعضه البعض إلا بعد برهة زمنية محددة. موضوعنا اليوم ليس في خصوص انفلاق البحر الموسى أو الانصهار الهيدروجيني، ولكن موضوع عرش الرحمن سبحانه وتعالى. ترون أن الآية 17: ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية. الله سبحانه وتعالى عندما يتكلم عن العرش، فماذا في العرش؟ فأي عرش تجده ماذا تجد فيه؟ تجد فيه كرسيا. الله سبحانه وتعالى يقول: وسع كرسيه السماوات والأرض. بما أن نسب الهيدروجين سواء ملتحمة أو منفصلة في الطبيعة بنسبة 99.985%. وبالنسبة للأكسجين النسبة 0.1%. هذا ما يعني وأن مكونات الماء هي أساسا أكثر نسبة موجودة، بما توحي إلينا بأن الله سبحانه وتعالى كرسيه، وما يقصد به الكرسي هو ذرات الأكسجين وذرات الهيدروجين، سواء ملتحمة ببعضها البعض لتشكل الماء أو منفصلة. هذا هو معنى العرش والكرسي الذي وسع السماوات والأرض. والله سبحانه وتعالى يقول: ثم استوى على العرش. كيف يستوي الله سبحانه وتعالى وهو نور السماوات والأرض، وهو النور العظيم، على كرسي من هيدروجينات وأكسجينات؟ كيف ذلك؟ لا تتعجب ولا تستغرب. كيف أن النور، نور السماوات والأرض، يستوي على ذرات الهيدروجين والأكسجين سواء منفصلة أو ملتحمة؟ هذا السؤال يطرح نفسه لسائل أن يسأل: كيف أن النور يكون بين هذه الذرات في بداية الخلق؟ ذلك ما نسميه جزيئا، كما فسرت لكم سابقا، حول القطمير والناقير والفتيل والذرة، لكن هناك ما يسمى بالناقور.
وهو جزيء لم يكن يعلمه العلماء من قبل، أصبحوا اليوم يسمونه جزيء الإله، وهو الجزيء الذي يسبح داخل البروتونات في داخلها، وهو الذي يسبب الالتحام. هذا الناقور يقول فيه رب العزة سبحانه وتعالى عند الانفجار العظيم، عند الغضب الإلهي: فإذا نقر في الناقور فذلك يوم عسير على الكافرين غير يسير. هذا الناقور أساسه أصلا من نور، ذبذبات نورانية تبحر داخل بروتونات الأكسجين وداخل بروتونات الهيدروجين. ولذلك فإن الانفجار الذي يكون سببه انعزال الناقور، ما يسمى بالبوزيترون، يكون انفجارا يعيدنا إلى العدم. سنواصل في الحلقة الأخيرة القادمة لنعطي الأعداد والأرقام حسب الآيات في معنى الناقير والناقور والفتيل والقطمير، وما ينجر عن أي انصهار أو تفكك نووي ذري. هذا ما سنتحدث عنه، أعظم بكثير من الانفجار النووي. تابعونا في الحلقة القادمة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.